التوتر الكهربائي أو الجهد الكهربائي أو القوة الدافعة الكهربائية، كلها عدة تسمية لشيء واحد، وهو قياس كهربائي يقوم به كل الكهربائيين لتحديد تواجد التيار الكهربائي أو عدم تواجده، لاكتشاف الأعطال الكهربائية أو لإنشاء التوصيلات. طبعا عند قياسنا للتوتر الكهربائي في المنازل دائما ما نجد قياس 220. نضيف عبارة فولت ونقول 220 فولت. هذا يعني وحدة قياس التوتر تسمى فولت ونرمز لها بالحرف V. نكتب 220 V. فولت هي وحدة مثلها مثل سنتيمتر أو المتر أو الكيلومتر، وهذا يعني أيضا أننا قد نجد أحيانا وحدات مثل كيفي وتعني كيلو فولت أو 1000 فولت وهي قيمة كبيرة جدا، أو أو في وتعني ميلي فولت أو 0.0001 فولت وهي قيمة صغيرة جدا قد نجدها ككهربائيين في محولات الهاتف أو البطاريات. التوتر الكهربائي نرمز له بالحرف يو ونكتب القياس الذي وجدناه على هذا الشكل. الحرف يو يساوي 220 فولت، وهو أن التوتر الكهربائي هنا هو 220 فولت. قد تجد هذه الكتابة في كل الأجهزة الكهربائية أيضا لنحدد مقدار التوتر اللازم لتشغيل تلك الأجهزة الكهربائية. يرمز أيضا للتوتر أو الجهد الكهربائي بهذا الرمز. هذا الرمز خاص بالتيار المتناوب الذي يوجد في شبكات الكهرباء والمنازل والمصانع. أما هذا الرمز فهو خاص بالتيار المستمر الذي يوجد في البطاريات. جهاز قياس التوتر أو الجهد الكهربائي هو الفولت متر، لكننا ككهربائيين نستعمل جهاز الملتيمتر أو كلامب متر أو كاشف التوتر لقياسه. بالنسبة للملتيمتر يجب علينا اختيار عيار التوتر المتناوب ووضع قيمة 200 أو قيمة أكبر منها لمعرفة قيمة التيار بين الفاز والنوتر. نقوم بوضع مرابط القياس في هذه الوضعية. نقوم بقياس التوتر أو الجهد الكهربائي عبر وضعنا للقطبين على التوازي مع منافذ التغذية أو مداخل الأجهزة. علينا الانتباه جيدا في طرق إمساك أقطاب توصيل جهاز القياس بحيث لا نكون على تماس مع المنطقة المعدنية، والإمساك جيدا من العوازل أو البلاستيك حتى لا نتعرض للتكهرب. لا تستعمل يد واحدة في عملية القياس واستعمل كلتا اليدين معا، رغم أن هذا الخطأ هو شائع عند الكهربائيين. دائما حاول القياس عبر وضع القطب الأول ثم من بعد ذلك القطب الثاني. لحظة من وقتك عزيزي المشاهد. لو كنت غير مشترك في القناة، اضغط على زر الاشتراك الآن. اضغط أيضا على زر الجرس وقم باختيار الكل حتى يصلك الجديد من حلقاتنا دائما. شكرا لك. يجب العلم أن التوتر الكهربائي لا يقتصر قياسه بين الفاز والنوتر فقط، بل يمكننا قياسه بين الفاز الأول والفاز الثاني والفاز الثالث في التغذية الكهربائية الثلاثية الأطوار. لقياس التوتر المتناوب ثلاثي الأطوار يجب علينا اختيار قيمة 700 أو أكبر من ذلك. وسنجد هنا أن التوتر أو الجهد بين الفاز والفاز الآخر يساوي 380 فولت. التوتر بين الفاز والفاز نفسه يساوي 0 فولت. أيضا التوتر بين النوتر والنوتر نفسه هو 0 فولت. والسبب في ذلك هو أنه لا يوجد توتر أو جهد كهربائي في نفس السلك. عندما تجد قيمة 0 تأكد من أنك تقوم بقياس سلكين مختلفين قبل أن تقول أن التوتر هنا غير موجود. سنكتفي بهذا الآن وسنترك باقي المفاهيم إلى الحلقات المقبلة. شكرا لكم.